السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فضل العلم والعلماء وجعل التقوى معيار المقربين والفضلاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو العزة والعظمة والكبرياء، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى به من الأتقياء. أما بعد، فيا معشر الإخوان، اعلموا أنكم محتاجون إلى العلماء في إصلاح دينكم، فانصبوهم على المسافة الغدوية من بلادكم، وانظروا عمن تأخذون دينكم. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة، فلا بد من التمييز بين علماء الحق والربانيين وبين علماء السوء والمتلبسين. وقد قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال عليه الصلاة والسلام: ألا إن شر الشر شرار العلماء وخير الخير خيار العلماء. وقال عمر رضي الله عنه: إن أخوف ما أخاف على هذه الأمة المنافق العليم. فقالوا: كيف يكون منافقا عليما؟ قال: عليم اللسان جاهل القلب والعمل. وعن ابن سيرين: إن هذا العلم دين، فانظروا عمن تأخذون دينكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي، لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. وخير القرون قرني، ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم أعز الإسلام بالإمام العادل ذي القوة القاهرة والسلطة الظاهرة على الكفرة الباغية. واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات
والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر. मुसाहिम नंबर